كراش تيست. اختبار التصادم. يجرى اختبار التصادم على المركبات الحديثة والسيارات الحديثة لمعرفة مدى توافق الهيكل الخارجي للسيارة أثناء الاصطدام، ومدى توافق هذا الاصطدام وتأثيره داخل السيارة على قائد المركبة، وتوافق عوامل الأمان الموجودة داخل هذه السيارة للحفاظ على أمان وسلامة قائد هذه السيارة وفقا لاختبارات عديدة ومن كلتا الاتجاهات.